مبدئيا كده اللي حصل امبارح في الكويت اسمه قلة أدب. الموضوع بالمختصر، شاب مصري اسمه وليد شغال في الكويت كاشير. المهم هو في شغله عادي جه زبون كويتي بيحاسب على الحاجة اللي خدها، حصلت سوء تفاهم لقينا الكويتي قام مديله على وشه، فالمصري ولا له رد فعل ولا له أي حاجة، ما اتكلمش، كل اللي عمله إن هو مصدوم، قام مديله قلم تاني ومديله قلم تالت. كل ده والمصري واقف مستغرب، ويعني زي ما تقول كده خايف على اكل عيشه. يعني انت متغرب من مصر للكويت وفي يعني اهانة وذل وضرب كمان، كل ده عشان ايه؟ مصر ما قدرتش توفر له فرصة شغل كويسة، بس ده اقل حاجة اقدر اقولها، مصر ما قدرتش توفر له فرصة شغل كويسة. عمل ايه؟ سافر، سافر زيه زي اي حد على اي بلد، اللي هو سافر الكويت، لا لقى فيها ذل واهانه وضرب. احنا ليه نقبل على نفسنا كده؟ ليه ما ردناش في ثانيه؟ يعني واحد زي ده زي ما قلت ان هو ما قدرش، ما لقاش فرصه شغل في مصر، سافر هناك، ليه ما نجيبلوش حقه؟ ليه يتضرب؟ ليه واحد زي ده، كلب زي ده يضربه على وشه؟ ليه؟ واحد زي مثلا ابوه امه ابنه مراته، اما يشوف فيديو زي ده هيقول ايه؟ اما يلاقي ابوه بيتضرب، يلاقي اخوه بيتضرب بالقلم ده، هيبقى رد فعله ايه؟ يعني انت حط نفسك مكانه، هيبقى رد فعلك ايه؟ اما تلاقي نفسك كده طالع كده على كل موبايلات وكل على النت في كل حته وانت بتتضرب على وشك كده. القلم ده على فكره مش هو اللي خده، المصريين كلها خدته، والله العظيم المصريين كلها خدته على وشها. ولو احنا يعني يعتبر عدى 24 ساعة ولا في أي رد فعل، إيه وزيرة الهجرة طلعت قالت لك احنا هنمسح الفيديو ده، بس يعني هو ده رد فعلهم، رد فعلهم هنمسح الفيديو ده، مش هنطلع نجيب له حقه، مش هنطلع، ده احنا أقل واجب اللي عمل كده واداله على وشه ياخد على وشه 70 قلم، يداس على وشه كده بالجزمة، يجيبوا أقل واحد هناك ويخليه يدوس على وشه، ده أقل واجب، ده لو عايزين نحافظ على كرامة المصريين. لا، لكن المصري بيطلع بره بيتهزق، بيطلع بره يتشتم، مش كفايه الغربه اللي هو فيها؟ لا، كفايه ان هو في غربه وبعيد عن اهله وبعيد عن بيته وبعيد عن كل حبايبه، لا وفوق كل ده بيتذل وبيتهان. على فكره احنا سكتنا كتير وحصل زي ده قبل كده 100 مره، مش 1000 مره، حصل قبل كده الافات المرات، وطلعنا وسكتنا عن حقنا، وهم ده اللي بيخليهم يعملوا كده واكتر. يعني احنا لو سكتنا على ده كمان هيحصل كده مرة واتنين وتلاتة والف ومليون وهنلاقي من ده كتير، لان مفيش رد فعل مننا. لكن الحكومة المصرية لازم ترد عليهم، العمل ده لازم يداس على وشه، والله العظيم انا لو كنت مكانه يعني انا كنت هدوس على وشه بجد، ولا يهمني اكل عيش ولا مش بتاع، لا خلاص هدوس على وشك وهمشي على طول. لكن هو فكر ان هو فعلا هيترفد من شغله، زائد ان التاني ممكن هيحبسه وممكن يعمل فيه وممكن يعمل فيه وممكن، كل ده لمجرد ان هو مصري ومتغرب في الكويت. الكويت نسيت مصر عملت ايه معاها؟ يعني احنا لو جينا نفكر ايه اللي بيحصل في إيه؟ يعني ازاي، يعني ازاي ده يحصل؟ ما يعني انتوا بتفكروا ازاي؟ الناس دي انتوا بتشوفوهم ازاي؟ انتوا بتشوفوا المصريين عاملين ازاي؟ عشان تتجرأ كده؟ ده انا شفت الفيديو دم اتحرق، والله العظيم انا دم اتحرق. انا لو مكانه فعلا هسفلت وشك في الارض. يعني هو خاف على اكل عيشه، عارف انه هيعمل ايه؟ قال لك هعمل ايه؟ هترفد. زائد ان انا ممكن اتحبس. إيه لازم نجيب حق. انا متضايق ان عدى 24 ساعه والقرار الوحيد اللي طلع ان هو وزيره الهجره بتقول لك هنمسح الفيديو. الكلام ده ما ينفعش، وحقه لو ما رجعش هيحصل زي ما قلت لكم ده مره واتنين ومليون. لازم ناخد قرار بسرعه، واللي عمل كده يتداس على وشه، اقل واجب يتداس على وشه. ولو ما حصلش كده انتظروا من ده كتير.